السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير عليكم. عندنا موقع لربح العملات الرقمية، العملات الموجودة على FaucetPay من البيتكوين حتى لآخر عملة فيورا أو سولانا، يعني في سولانا، دوكوين، أي الإثيريوم واللايت كوين، كل العملات موجودة على FaucetPay. تأتي إلى هنا، تضغط لتسجيل. موقع جميل جدا خاوتي، راني خدمت عليه يا ربي واحد 10 دقائق فقط. هنا تضع اسم المستخدم، هنا البريد الإلكتروني، كلمة المرور، وتأكد كلمة المرور، وتضع الكابتش، ثم تضغط في الأسفل إنشاء حساب. بعد ذلك نروحو نديرو دخول، تسجيل الدخول هكذا. تضع ال username، ال password تاعك هكذا. دخلنا الموقع تاعنا، نذهب إلى الأعلى هكذا، هنا تضغط، هنا نتجه إلى الصنوبرة، مكتوب صنوبرة أو باللغة أخرى faucet. كما تشاهدوا عندي 228 ساتوشي. دوك تشوفوا شحال يعطيك المكافأة. نضغط هكذا، يدعو الآن، قلنا 226 ساتوشي، والآن شحال كاين؟ 859. هذا أول شيء. ثانيا عندنا ربح بطريقة أخرى، نضغط هنا أيضا، نضغط هنا على هذه هكذا من هذه، ثم نضغط على روابط مختصرة هكذا. عندنا روابط مختصرة هنايا، نلمو النقاط، هذه كلها نقاط تجمع. أنا جمعت شوية نقاط، يعني واحد ماشي بزاف، 3 خانات، عملت على 3 خانات أو 3 خانات. المهم نضغط هنا هكذا، يوجهك على المتصفح، تنتظر short link، ما الناس قاع تعرفهم هذه، الكل يعرفها short link. نضغط التالي هكذا، ثم التالي هنا هكذا، كما تشاهدوا. Next، تضغط هنا، هنا وراهي هذه، نعم هنا باش ما تغلطش. تضغط هنا فقط، هذا مكان تخرج من هذه. تستنى 12 ثانية. تضغط هنا ثم هنا ثم تتجاوز هذه. تنتظر يفوتوا ثواني، ثم نأخذ الرابط من هنا. تتجاوزوا كما هكذا، ثم نأخذ الرابط. هذه الطريقة اللي حكينا عليها. تحب تبادل النقاط كما تشاهدوا لهنايا، يقول لك تبادل النقاط، تضغط، هو يطلب عندما تكون عندك 100 نقطة تضعها هنا، تكتبها هنايا وتختار العملة. مثلا عندك تحب تجبد أي عملة، هاي لك. عندك ال BNB، عندك البيتكوين، عندك ال Doge، عندك Solana، عندك Litecoin، عندك USDT، عندك Feyorra، وعندك TRX. انت واش تحب تختار؟ عندنا طريقة أخرى تاني للربح، هذه مطالبة يومية، تضغط هنا فقط. نضغط هنا هكذا، كما تشاهدوا. هذا تخدمهم. لو نضغط مثلا هنايا تنتظر تشوف العداد هنا، هاوليك العداد يعمل. كما تشاهدون هنا ننتظر. خاوتي موقع خرافي هذا، اللي حاب يربح منه العملات ويعني يجمع العملات، هذا هو الموقع، يعني يبان لنا هو المخير. هنا واش نديرو؟ نكبرو هادي هكذا، هكذا، والآن نحذفو هذا ونرجع لهنايا، نزيدو نعملو على هذا وعلى هذا. وهنا أيضا تانك اللي حاب يربح نقاط يعني بزاف يغلط يضغط هنا. كما تشاهدوا هنا شحال كاليبو، بصح هي لازم لك 14 دقيقة، 14 دقيقة إلا حصلت على هادو النقاط راك meilleur. حنا نجربو آخر وحدة فيهم، نجربو هادي مثلا نشوفو كيفاش. أنا ما على باليش. استبيان، تضغط هكذا وتكمل الاستبيان تاعك. المهم خالتي هذا الموقع رائع جدا، سجلوا عليه وتربحوا منه ان شاء الله. كان هذا الشرح، السلام عليكم. قبل نوريكم الإحالة منين نجيبوا الإحالة تاعكم. تضغط على حسابي كما تشاهدون هنا حسابي، ثم تضغط هنا هذه الإحالة تاعك، تضغط هكذا. بعد ذلك تقوم بنسخ الإحالة كليا، تضغط tout sélectionner باش ما يروحلك حتى حرف، copier. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.